السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي محبي فتح حسان وقناة فتح حسان. كيف أنتم وكيف هي الأحوال؟ كيف هي الأسرة الصغيرة والكبيرة؟ هل أنتم بخير وعلى خير؟ الحمد لله، نحن نحمده ونشكره على كل حال. إخواني، كيف ما العادة قبل ما نبدأ أي تحليل أو أي هضرة على الكورسة، نذكر فذكر إن الذكرى تنفع المؤمنين. دائما أخوتي كنطالبوا باحترام القواعد الطبية لوزارة الصحة وتعليمات وزارة الداخلية، وهي الحجر الطبي والمكوث في المنزل ما أمكن، والخروج إلا للغاية القصوى، وكذلك الاهتمام بالنظافة باش بنادم يحمي راسو ويحمي وليداتو ويحمي خوتو ويحمي أبناء جلدته من المغاربة. وكنتمنوا من الله سبحانه وتعالى أنه يحفظنا ويحفظكم ويحفظ وليداتنا ووليداتكم ويحفظ خوتنا المغاربة من أقصى الشمال إلى أقصى الجنوب، ومن المحيط الأطلسي إلى أقصى الشرق، وكذلك إخواننا بالمهجر. وكنتمنى الله يهز علينا هذا الوباء وهذه الفاجعة، ويحفظ سائر خلقه في جميع أنحاء العالم. إخواني، غادي ندوزو نتحدثو شي شوية على الكورسة ديال اليوم اللي كانت في السويد، واللي استطعنا أننا نديشيفريوها. والكورسة اللي كانت كحلة مكانش فيها لوردر، كان ديزوردر ديالها خلص مزيان، التيرسي ديالها خلص مزيان، لي بونيس ديالها خلصو مزيان، واللي استطاعت قناة فتح حسان باش ديشيفريها وتعطيكم ان ديزوردر ديال كينتي وان ديزوردر ديال تيرسي بلس لي بونيس 3 لي بونيس 4. وكنقول الاخوان اللي استطاعوا انهم يلعبوا كنقول لهم بالصحة والراحة، وتستاهلوا من عندنا كل خير كالعادة. وراكم سمعتوا كيفاش هضرنا لكم على لؤاه، قلنا لكم إلا مشاو الزين كيبقاو الحروف، وهذا راه باقي فيه الزين وباقين فيه الحروف. راكم شفتوها شنو دارت كلاصة في الراس، وهضرنا لكم عليه مزيان وقلنا لكم ردوا منه البال فعلا. كذلك الكات هضرنا لكم عليه مزيان وقلنا لكم عنده ان بون نيميرو ديريير لي زيل ديال لا فواتير، وقلنا لكم ستان بون باري اتونتي بور لي ميور بلاص، فعلا تكلاصة دوزيام. هضرنا لكم على لو نيميرو 5 وقلنا لكم ما غيكونش عند الناس كاملين، ولكن غيكون عند فتحي حسان في لا سيليكسيون ديالو. وقلنا لكم راه غادي يكون ان طوكار وغادي يكري اون بيل سيربريز ابيل كوت، وفعلا داكشي اللي وقع وتكلاصا كاتريام. هضرنا لكم كذلك على لو نيميرو 8 وقلنا لكم عليه بانه رغم انه ما جراش من 4 12 19 راه داير ان سير ان في هذا الباركور. وقلنا لكم رغم انه عنده النيميرو ود اون ظهور، وقلنا لكم بانه راه طري ريغولي، راه فاميلا اللي هي طري ريغوليير. قلناها لكم، قلنا لكم ردوا البال راه غادا دير اون كروس سيربريز، وفعلا دارتها وتكلاصات تروازيام. هضرنا لكم على لو نيميرو 10، شنو قلنا لكم عليه؟
قلنا لكم عليه راه إلا لقى رغم أنه ريغيلي نص راه عنده 5/6 في هذا الباركور في هاد التيران. وقلنا لكم بأنه راه إلا لقى الخرجة من مور 2 راه غادي يدير تا هو اون بون سيربريز وفعلا تكلاسا 5. وقلنا لكم غنحطوه في لا سيليكسيون ديالنا. وقلنا لكم اللي ما عندوش الكبده بغا يلوحو اللور ما كاين حتى مشكل، ما بغاش يدخلو. ايوا هذا جهدنا خوتي، يعني التحليل كان موفق، وكان تحليل اللي هو ممتاز جدا. ونتمنى انكم الاخوان اللي لعبوا انهم يكونوا استافدوا، لان الديزوردر خلص مزيان وبالصحه والراحه. دونك غادي ننتقلوا للكينتي ديال غدا ان شاء الله الجمعه، اللي غادي يكون لو 27/3/2020. غادي يكون في واحد التيران جديد علينا عاوتاني اللي هو كرانجي في سنغافورة، ربما اليونان. ريونيون كورس 7 كلاس نيميرو 3، 1600 صابل فيبري كورد اغوش. 12 كونكيرون اللي غيكونوا، ولكن غيبقاو غير 11 لان غيكون نون بارطون. هاد الكورسة هادي ماشي غنقول لكم ديفيسيل، غنقول لكم طري ديفيسيل هادي الشيفري. علاش؟ اولا تيران غريب علينا، ثانيا ان هاد الخيل هادو كاملين جراو مع بعضياتهم في هاد التيران وفي نفس لاضات، حتى واحد فيهم ما طفروا. يعني كاملين ما تبلاصوش. الخيل اللي تبلاصاو معاهم ما كاينينش معاهم اليوم. دونك بحال بغيت تقول غيهبطوا من اوتر كاتيجوري اللي غتكون زعما ناقصه على هذيك المره اللي كانت، لان الخيل اللي جاو معاهم دخلوا هادو ما تكلاصا منهم حتى شي واحد. باش قلت لكم راه شي كورس ديفيسيل هادي الشيفري، فيها شي عواده اللي هما باينين بحال داك لو نيميرو 7، ولكن من تم لهيه بنادم خصو يتصنت شي شويه، لان كما قلت لكم الكورسه ديفيسيل، تيران غريب علينا. هاد الناس هادو فيما كنطيحوا ليهم على شي بلايصه كيهربوا لنا هما لبلايص اخرى. على ايين غادي نبداو التحليل ديالنا الان اون بارطون. غنبداو بلو نيميرو 2 ان شاء الله. هاد لو نيميرو 2 هونغر عنده 6 سنين، دار هاد التيران جوج ديال المرات في 1400 و 1600 متر، مي سون ريزولتا. لونتوراج ديالو كونفيون، تايق فيه، وعنده ان بون نيميرو دو كورد اللي هو النيميرو 1. دونك رغم ان هز شي شويه ديال لو بوا جا اون هو دو طابلو، راه بحال دابا بقى هو اللي عنده لو توب بويت مادام الان ما كاينش. مي غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص دون لي 5. غادي ننتقلو للنوتر نيميرو اللي هو لو نيميرو 4. هاد لو نيميرو 4 هونغر عنده 5 سنوات 5. ديجا دار هاد المسافة في نفس التيران ما تبلاصاش. كان لولو ريلوفي بحال اللي قلت لكم قبل، كان لولو ريلوفي عليه. اليوم لولو مويه، يعني رجع لواحد الكاتيجوري اللي هي ديالو. سي ان بون نيميرو، الى ان بون نيميرو دو كورد اللي هو لو نيميرو 5.
غيمشي وسط البولوطون. عنده بوا اللي هو محتمل، دونك غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا، نتمناو انه يكون بارمي لي 5. غادي نمشيو لانوتر نيميرو، الانوتر كونكيرون اللي هو الرقم 5 لو نيميرو 5. هذا هونغر عنده 8 ديال السنوات. كنظن عاوتاني هاد السانك هذا راه ما يكونش عند الناس بزاف، مي غادي نحتفظوا به ان شاء الله. قناة فاتحة سنحتفظ به في لا سيليكسيون ديالها. واخا ان لا ميوزيك ديالو كما كنقولوا ادون دو سي، بحال السنان ديال المنشار طالعه هابطه. دار هاد التيران شحال من مره مرارا. الديفو اللي عنده هاد العود هذا كيتوقف ويرجع يلعب، يتوقف ويرجع يلعب، واش فهمتي. دار تا هو معاهم نيت مع هاد لي كونكيرون اللي كاينين لو 27/3/2020. كانت عنده اون رونطري ما تبلاصاش. اليوم عنده ان بون نيميرو دو كورد اللي هو 6، عنده ان بون بوا. تا هو هبط في لا كاتيجوري، ما بقاش مع دوك اللي هضرنا عليهم. دونك راه il peut créer une grosse surprise avec une belle cote. وهادشي علاش انا غادي نحتفظ به وغادي نديرو في لا سيليكسيون ديالي ان شاء الله، لانه رغم ذلك اكسبيريمونتي. غادي ننتقلوا لانوتر كونكيرون اللي هو الرقم 6. هذا لو نيميرو 6 هونغر عنده 4 سنين، باقي صغير. ديجا دار هاد التيران وهاد المسافة، مي ريانا سينيالي ما تبلاصاش، ما كيتبلاصاش فيها، مي لونتوراج ديالو رودوتابل، يعني معقول. عنده ان بون نيميرو دو كورد اللي هو النيميرو 3. غادي كيف ما هو، كيما قلنا لونتوراج ديالو رودوتابل و كونفيون وتايق فيه، حتى حنا غادي نثيقو فيه معاهم، وغادي نوضعو فيه الثقة ديالنا، وغادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص، لانه يقدر هاد المرة يديرها. بوركوا با. غادي ننتقلو لأنوتر كونكيرون اللي هو الرقم 7 نيميرو 7. هذا هونغر عنده 5 ديال السنوات، 5 هذا الست هذا سيت تري بون شوفال. كيعجبو هاد التيران هذا، ودايرو بزاف ديال المرات وكيتبلاصا فيه. خارج من البلاصه ديالو نيت نيميرو 7، خارج من 7 بحال اللي قلت لكم البارح الا عقلتو. قلت لكم هذا لو نيميرو 7 وعنده 7 وخارج من بلاصتو، وفعلا جا، يعني تجمعوا فيه 3 السبعات. وقلت لكم هذا راه غير تخمين ديالي انا، وفعلا التخمين ديالي كان في بلاصتو وصدق، جا داك الست هذاك. دونك هذا لو نيميرو 7 عاوتاني خارج من النمرة ديالو من بلاصتو، عاود مزيان ريغوليي، ستان تري بون شوفال. جايبينلو ان جوك اللي هو فرونسي راكب عليه، عنده ان بون بوا، دونك اون فا لو غاردي بور اون بون بلاص. علاش لا بارمي لي 3 بروميي ان شاء الله، ويقدر يكون غانيون او في جيم لي غانيون او في جيم لي بلاسي، بوركوا با. دونك غادي ننتقلو لانوتر شوفال اللي هو الرقم 8 لو نيميرو 8. هذا هونغر عنده 6 ديال السنوات، 6 ديجا غانيون 2 فوا في 1800 في هاد التيران هذا.
وفي هاد المسافة هادي دار 6ème لا ديرنيير فوا لو 27/3 2020. دابا رجع ل1600 ديالو، ل1600 بحال غنقولو المرة الأخرى 1600 دار فيها 6ème، ولكن هو كيدير 1800 ديما كيتكلاصا برمي. رجع دابا ل1600. دونك غادي نحطوه بارمي لي سوربريز. سيرتو عندو ان بون نيميرو دو كورد اللي هو الرقم 2، وعندو ان بون بوا. دونك بوركوا با من ديك 6ème ينتقل من 2ème ولا 3ème، علاش لا؟ لان فهادوك اللي هضرنا عليهم كاملين قبل باش قلت لكم جراو مع بعضياتهم كيبقى هو اللي مكلاصي فيهم مزيان. لان ما تنسوش واحد القضيه، راه المعطيات ديال هاد الكورسه هادي راهم قلالين، راه ماشي غير جينا وجبدناهم. الصبا الصراحه هي هادي باش غادي تدخل وتجبد هاد المعطيات هادو، معطيات اللي هما قلال مادام التيران جديد علينا. وهذا عرفتي شحال خصك باش توصل لهاد المعلومات هادو. على اي غادي نمشيو لو نيميرو 9، الرقم 9. هذا هونغر دو سيزون، عنده 6 سنين. ديجا دار هاد المسافة حتى هو معاهم في لو 27/3 2020. كان انكيتي هاد الكورس هادي ديال لو 27/3 كانت اش كنقول انايا، لو 27/3 راه غدا ان شاء الله. ما تبلاصاش، مي لونتوراج ديالو الي طري كونفيون. وعندو ان بون بوا دو جوك، لأن جا تقريبا راه كيتسمى في لو با دو طابلو. دونك غادي نحطوه بور اون سيربريز، رغم ان الصحافة عاطينو بلاصة مزيانة. بوركوا با، لأن بالنسبة ليا أنا لاكورد ديالو معجبتنيش، ما غاديش نحضر نحطو الفوق، غادي نحطو من مور ال5 الأولين زعما الصراحة. دونك المهم غيكون في السيليكسيون ديالنا، غير هو ما غيكونش الفوق. غادي ننتقلو لانوتر كونكيرون اللي هو الرقم 12 لو 12. هادي عودة نانا، وهي الوحيدة اللي عودة بارمي هاد لي كونكيرون اللي عندنا. هي العودة الوحيدة، النتوى الوحيدة اللي كاينة في الكورسة. غادا تقاتل مع الذكورة، مع لي هونغر. ديجا دارت هاد التيران والمسافة، ما دارت فيها والو. قلنا هي لا سول فاميل اللي كاينة. عندها اون بون كورد اللي هي الرقم 8. عندها ان بون بوا، هي اللي عندها لو بون بوا في هاد الخيل كاملين. جات اون با دو طابلو. لونتوراج ديالها ادروا، يعني معقول وتايق فيها. دونك اون فا لا غاردي في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص، و بوركوا با تكون بارمي لي 3 او لي 4. هنا كنكونو انتهينا من التحليل ديالنا كالعادة. غادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا ولا بواط نوار ديال فتحي حسن. قبل ما ندوزو ليها كنبغي نجدد الشكر ديالي والامتنان ديالي كاع لي زابوني ديالنا ديال القناة ديال فتحي حسن، واللي كيحبوا فتحي حسن وكيتابعوه وكيشجعوه وكيدعموه، سواء خوتي المغاربة داخل أو خارج أرض الوطن. وكذلك جو ريميرسي لي باريور دي موند
qui nous encouragent, soit de la France ou la Belgique, la Hollande, ou les gens, les parieurs du Sahara oriental, ou nos frères les Africains. Donc غادي ننتقلوا لا سيليكسيون ديالنا ولا بواط نوار ديالنا، وكنطلب منكم دائما تشجيع اخواني، تشجيعوا الاخوان اللي بغاو يلعبوا كما قلت لكم وما لقاوش كيفاش يديروا، كيقول لك كلشي مسدود. وهذا راه كنقرا لي ميساج ديالكم اخوتي، ورانا وصيتكم في الفيديو قلت لكم اودي خليو لي ميساج في الفيديو لتحت باش اللي بغى يلعب انا غادي نوريه الطريقه كيفاش يدير وبمن يتصل باش ياخذ المعلومات وغادي يلعب ان شاء الله. حتى دابا هنا كنعاود نكررها لكم، الاخوان اللي غيشوفوا الفيديو باغيين يلعبوا يخليو لي ميساج يقول لك اودي راه ها كيفاش، انا غادي نقول لهم الطريقه كيفاش غادي يديروا ان شاء الله. اذا الله يوفق الجميع، وكالعاده شجعونا بلي لايك، وندوزو لابواط نوار ديالنا ديال غدا ان شاء الله. وقبل منها غادي نشوفوا ديال اليوم شنو كانت عطاتنا. ديال اليوم كانت عطيانا 7 4 3 8، جابت لنا الكات وجابت لنا الويت. ها هي ديال 26 3. لا سيليكسيون ديالنا كيفاش كانت: 4 والواحد، ها 5، ها 10 الويت. كما قلت لكم انا دائما كنشجع راسي. هنايا جيتو شيلو ديزوردر، برافو فتحي حسن. كيف ما كتشوفوا يعني كنشجع راسي انا براسي، واخا ما كتبغيوش تشجعونا الله يسامحكم. دونك غادي ندوزو لابواط نوار، العلبة السوداء ديال فتحي حسن اللي عطينا غدا ان شاء الله 6 والويت والدو والطروة. 6 8 2 3 وعيد 6 8 2 و3 بالنسبة للعلبة السوداء على بواط نوار دو فتحي حسن تيرف. غندوزو لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله اللي غتكون كالاتي: 7 4 2 5 8 6 9 و12. وديك 12 الله يرحم الوالدين زيدوها القدام، خليو داك 9 هو الاخر. أعيد نوتر سيليكسيون، لا سيليكسيون دو فتحي حسن تيرف هي 7 4 2 5 8 6 9 et 12. جو ريبيت: 7 4 2 5 8 6 و9. بالنسبة لسوربريز 9 و12. بالنسبة لسوربريز عندنا 2 شوفو اللي هما 3 et 11. اتونسيون او نيميرو 3، جي دي اتونسيون او نيميرو 3 ما هضرتش ليكم عليه، مي اتونسيون دو نيميرو 3. هاد لو نيميرو 3 غادي في لاكور 12 هي اللي ما خلاتنيش ندخلو لا سيليكسيون ديالنا، حطيتو في لا سيربريز مي سي لا ديباسي هاد لاكورد اللي عنده à l'extérieur. Attention, il peut créer une grande surprise. Attention au numéro 3. الاخوان اللي غادي ياخذوا شي باز من هنايا من التحليل اللي قلنا لهم، ممكن اللي بغى يدخلوا في الداخل يدخلوا، واللي ما عندوش الكبده قاصحه بغى يديروا من مور اكس مرحبا. دونك غادي نمشيو لا ديرنيير مينوت ديالنا اللي غادي تكون هي لو نيميرو 12. لا ديرنيير مينوت ديالنا غتكون هي الرقم 12. بحال اللي قلت لكم اليوم، قلت لكم ها هي لا ديرنيير مينوت قلت لكم هي 2، مي قلت لكم اتونسيون او نيميرو 5 مع لو نيميرو 2. قلت لكم اتونسيون او نيميرو 5، وفعلا 5 جا، وكان هو لوطوكار هو و10 ديال
حسن ديال فتحي حسان تيرف. غدا ان شاء الله كنعطيكم لا ديرنيير مينوت هي لو نيميرو 12، ولكن ما نقدرش نشجعكم على شي عود الا لو 2. داك لو 2 ردوا منه البال، غادي يكون هو لو شوفال اكومبانيون بحال 5 ديال اليوم. اذا الى هنا خوتي خواتاتي كنكونوا قد انتهينا من التحليل ديالنا، وكنتمنى كالعاده الدعم ديالكم والتشجيع ديالكم ولي لايك اخوتي، ودعواتكم كالعاده لفتحي حسن. والله يجيب لكم التيسير والتوفيق، والله يجيبها سمينه، والله يحفظنا ويحفظكم من كل مكروه، والله يرفع عنا هذا البلاء. والسلام عليكم ورحمه الله.